السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ والله الحمد لله. la grippe راحت، ها على بالك راهي هنايا في la Hollande راهي drapeau orange، راه كيما عندنا حنا في الصيف في البحر عندك trois drapeaux، ال vert، ال orange et le rouge. Alors راهي هنايا orange. Oui, y a pas beaucoup de trains، ما كانش circulation، راهم يقيسوا في الملح برا، راهم يطيبوا في الطريق هكذا parce que مازال ما طابتش. الحاصل واحد اللي يخرج برا اليوم dimanche غير مهبول. Oui، وهذا زعما ماشي برد تاع الصح، راهي zéro، voilà، 0 degré. شاولا les enfants راهم برا. معليش، انا بغيت ندير vidéo réponse لرشيد نقاز. راني شفته دايرين فيديو من l'auto ما يخرجش، tu vois، من l'auto ما خرج، هيا وكاين بلاكا هكذا قدامه زعما راني في l'Algérie، يلعب cache-cache مع l'autorité algérienne، tu vois، زعما c'est pas l'auto، هما ما على بالهمش كاع بيه، على بالك هو راه خايف من تاوعنا، كاع العام هو يسب فيهم، نتوما تاع 20 اورو، وجاب un email هكذا قال لهم بلي كي فاهم، هو اللي دارها، هو اللي صنعه، وهذه غادي يخلص عليها غالية، على بالك هو اللي صنعه. Alors la vidéo اللي ليه هو زعما، اروح نقول لك حاجه، انت يا رشيد نقاز قادر تهرب بصح ما قادرش تخزن، غادي تجي تخلص على الدعايات راك ديرهم فينا، وتوعنا مرقولك باللي انت قلاي كذاب بلعوط خاين، اي الزريعات على الحركه، كيما هذاك العبد هذاك اللي يسموه يعيط له بروفيسور، قاعدين نشوف فيه هكذا يهضر. راني نقول لك c'est un مسكين alcooliste، والله عايش في un foyer صافي، مش عارف انا كاع حياته، ويخدم على القرعه برك، tu vois. ايا دار فيديو قال لهم اي vous savez Rachid Nekkaz il peut pas être un harki parce qu'il est né au 92، non اسمح لي en 72. Parce qu'il est né en 72. هاي قاعد تخزر فيها هنا طلع ah oui oui، انت جبرتها وحدك هذه ولا زعما عاونوك؟ كي دايرين؟ شو سبحان الله اللي راهم معاه هذا راشد نقاز، alcooliste، terroriste، كيعيطوا لهم هذوك الهود المغاربه اللي ما يبغوناش، tu vois، ماشي الشعب تاعهم، الشعب تاعهم راه يقودي عليه، فاهم؟ كون يحسب يهربوا كاع من تما ويجوا للجزائر، غير لتحت. هاو سبحان الله كي دايرين كيما هذاك اللي راه يقولوا زعما l'autre fille هذاك مالك عطاه اسم شباب، جي عليه الاسم على بالك، l'autre fille دراجي، هذاك دراجي هذاك خرج هكذا دار vidéo normal برا هكذا زعما كي مشى زعما قال لهم هذا وين طلقوني، واه شي كيفارا قال لهم هذا وين طلقوني، وحنايا ولاد بومبو العيد وولاد ديدوش مراد قاعد يشوف فيه، ايوا يهدر ويخزن موراه، حنايا ولاد يتمشى وخايف، شفت كيفاش الفروخه هادو حاشاكم مفرخ، 5 تاع ناس زعما كيعرفوا خير من 40 مليون، سبحان الله. ضربة العفسة تاع non à Macron en Algérie. Ok, ouais, tu peux le faire. بصح انت باش تقول لي بلي زعما البلاد قاعد بينها الحركه هنايا، على بالك غادي راحت عليك. Une fois تفيشا راحت عليك normal. هذه هي يا كلاب الحركه، انتم درتوهم مجاهدين والمجاهدين درتوهم انتم حركه. والله العظيم راكم لا vraiment تعرف راني انتم الحشومه تاع البلاد، الحشومه تاع l'Algérien انتو هما يا دراجي. وانت اللي كتب عليه في هذاك الفرخ تاع رشيد نقاز، le fils de harki et le petit-fils de harki، هو بروحه حكموه، tu vois. يعني documentaire له اللي عيطوا له ملك، تشوف normal هكذاك، فاهمي حاجة. Les Français حكموه normal على خاطر ال trafic تاعه ودار الحبس و et cetera. هو المحابسي يا دراجي يا l'autre fille. والله يهضروا يخدموا وراه هكذا منا كيما هذاك اللي يسموه راشد نقاز. ماشي رجال، ماشي رجال. الاخر ضربه بصفعه، جا عنده هذاك اللي يسموه علي، راح عنده l'Algérie خطع بصفعه خرا قط. عباد كي دايرين ما يسلكوش على روحهم. الصفعه مالك الصفعه، على بالك راه في la guerre هذا، دير عليه على بالك بلي راحت عليك، راحت عليك. والله يسمع فيك normal. خرجوا برا هكذا، شوفوا شوفوا يا ناس، بلاد قدبوها الحركة ومن أوه محمد روح انت على غادي نقعدك على قرعة انت يا كلب. باغي انت دير manifestation، جيب autorisation وروح دير manifestation على روحك. انت باش تسبنا كيما هكذا هنايا على بالك يقطعوك. هذا السبان هذا ماشي حاجه manifestation liberté d'expression، non، هذا راك تسب انت كيما هذاك الولد اللي دار les vidéos. Oui، هادي دار commentaire، قال لي بلي هاد السيد اللي سموه دراجي درت عنده commentaire وسب لي الشيبانيه تاعي. قال له الشيبانيه تاعي عندها 80 85، قال لي لا يطول عمرها، حسن الله يطول عمرها. قال لي هاد السيد غادي يخلصها، هذا الدراجي غادي يخلصها. انا واحد من الناس نقول لك باللي السيد هذا راه déjà يخلص، والله راه déjà يخلص. هادو ما يحترموا لا ولد لا بنت لا شيباني لا شيبانيه لا راجل لا مجاهدين لا rien du tout، tu vois. هادو راهم هنايا راهم مرسولين باش يخبلوا البلاد. راهم كاينين، راهي كاينه اللي هما كاين un gouvernement في les hôtels يقارعوا كيما داروها العراق وداروها كسموه la Libye والمعصر et cetera. وهذه الصوالح حنا توعنا ما يتمش، هاد الصوالح هادو ما يمشوش معانا. على بالك بلي حنا l'Algérie toucher يدك يدك تنقطع، والله يدك يقطعوها لك. راك شفت وصا على خاطر القدس، على خاطر نقولو حنايا la Palestine. Bon، هذيك العفسه هذيك شنو نقول لك، هو قال هذا اللي اسمه ترامب، هو قال c'est tout، ماشي حاجه officielle. معقول هاوليك les Européens، الشعب الامريكي راه contre عليه. هذا ما غاديش يطول هذا ترامب هذا، على بالك les grands acteurs داروا عليه des vidéos sur YouTube، ah oui، وبهدلوه. قال لك c'est pas un président هذا العبد هذا اللي سموه ترامب، قال له هذا تبهديله. C'était la première fois في l'histoire américaine اللي جابوا واحد مهبول président. معليش، الحاصل غادي نقول لكم والله العظيم انا شويه هكذا نهود واني باغي زعما نخرج شويه، فهمني، يضربني شويه الريح، راح يدفي روحه ولي فين يجيب ربي. هذه هي يا خويا. شنو نقول لكم؟ نقول لكم تحيه للجزائر. L'Algérie خويا ظالمة ولا مظلومة كيما les Palestiniens هذوك خوتنا الصغار، رانا معاهم jusqu'à la fin، واللي فيه يجيبها ربي، راك فاهم. نشوفوكم شاشة وشيرات، راني مسلم عليكم جماعتي، مكاش كيما جماعتي، واللي فيه يجيبها ربي. هيا مع السلامة، نشوفوكم ان شاء الله.